التي لها باع طويل، فنسأل الله تعالى أن تكون لكم بادرة خير وتكونوا بابا للإصلاح ولبناء وإعمار النفوس وبناء الإنسان قبل الجدران، وما أحوجنا لذلك في هذا الزمن العصيب. حياك الله دكتور، وشرف كبير لنا أن تكون بيننا في هذه الحلقة المباركة. إذن مستمعينا الأفاضل، موضوع حلقة هذا اليوم مرض قلبي خطير لا يجتمع مع الإيمان بتاتا، ألا وهو الحسد. وقبل التوجه بالأسئلة لفضيلة الدكتور مازن الحديث، نحب أن ننوه بأن رقم البرنامج 0782261707 لاستقبال أسئلتكم واستفساراتكم حول موضوع هذا اليوم، ألا وهو الحسد. فضيلة الشيخ الدكتور، ما هو الحسد؟ بداية نقول بسم الله والحمد لله الذي بحمده تتم الصالحات، وأفضل السلام وأتم الصلوات على نبي الهدى الرحمة المهداة، وعلى آل بيته الطيبين وأصحابه الذين هم نجوم وكواكب نيرات. ورحم الله تعالى علماءنا وساداتنا بالحق، وجعلنا وإياكم أيها المستمعون الكرام على نهجهم سائرون وبآثارهم مقتدون. بداية أقول شرف ومفخرة وعزة لي أن أكون اليوم ضيفا في هذه الإذاعة المباركة، وأزور دار كل أنباري وأهل الرمادي خاصة، ويا رب اجعلني ضيفا خفيفا نافعا فائدا، ولا تجعلني ضالا ولا مضلا، بل اجعلنا هادين مهديين. آمين يا رب. أخي العزيز، بداية نقول أن الأمراض التي تدب في المجتمعات وفي الإنسان أمراض عديدة، منها ما هو مادي ملموس مرئي رأي العين، وهي الأمراض الجسدية التي تشخص من قبل الأطباء كالضغط والسكري والكلية والكبد وما شابه ما يصيبها من أمراض. وهناك النوع الأخطر الذي هو أفتك وأكثر ضررا وسوءا على المجتمع، هي الأمراض النفسية التي يمكن أن نطلق عليها الآفات القلبية أو الآفات النفسية. ومنها ما طرحته جنابك الكريم هو موضوع الحسد. بداية لنعرف ما هو الحسد وما هي تعريفاته أو مدلولاته أو مرادفاته وما شابه ذلك. الحسد بصورة مبسطة حتى يفهمنا الإنسان العام البسيط، لا ندخل بتعقيدات، هو تمني زوال نعمة الغير وتحولها. يعني أن الإنسان ينظر إلى أمر يسره أو يعجبه عند شخص آخر، كأن يراه جميلا أو صاحب جاه أو علم أو مال. وحتى الحسد يكون في الأمور المعنوية، حتى إذا رآه مرتاح القلب مطمئن البال صافي الذهن، تمنى أن يتبدل ويتغير حاله إلى ما هو أسوأ وأشر، وأن تزول هذه النعمة عنه. وهذا بصورة عامة، أي أن الإنسان هم الحساد، هم أعداء النعم المتمنون زوال وهلاك الناس، وهذا بصورة عامة. ولو أتيت إلى أن الحسد بمفهومه العام ومفهومه الذي يستدل على واقعة فعلية، هو مأخوذ ومرتبط بالعين. لماذا؟ حتى أن نطلق في بعض الأحيان لما يأتينا شخص قد وقع عليه الحسد أنه نقول معيون، أي أصابته عين. والأبتدئ بحديث النبي عليه الصلاة والسلام لما يقول إن العين حق، وإن العين لتدخل الجمل القدرة وتدخل الرجل القبر. أي أن ترى الجمل أنها قاتلة،
والرجل تراه صحيح الجسد معافى البدن وما هي إلا نظرة شيطانية حاقدة تكون هلاكا له. طبعا هذا كله بعد تقدير وقضاء الله سبحانه وتعالى. نعم فضيلة الشيخ، هل توجد ألفاظ أخرى مرادفة أو ذات صلة بهذا المرض الخطير ألا وهو الحسد؟